في زول دقي ناس، دق روحه بري ناس. ما في زول دقي ناس، دق روحه. المحاسبة والمراجعة لا في برلمان، لا في حزب، لا عند زول، لا عند وزير، لا عند رئيس، لا عند أي زول. المحاسبة عند الله، يوم ما عندك شفيع، لا أخوك، لا أبوك، لا أمك، لا صديقتك، لا شيء. يا أخواننا، يا أخواننا أنا ساخن، يا أخواننا أنا حار، يا أخواننا أنا ذو الصعب، يا أخواننا أنا بكون قلدت معاكم، أنا بكون كوركت فيكم وبكون كوركت في زول وشاكلت زول، لكن والله والله العظيم أنا قلبي ده أبيض زي الجلابية دي. والله العظيم يا أخواننا، والله أنا يا أخواننا أنا قلبي أبيض، أنا صاح، أنا ساخن، وأنا حار، وأنا صعب، وأنا الكيك، أنا الركس. بس دايركم تعرفوا ليه يا أخوانا، بس دايركم تعرفوا ليه أنا الوزارة بس ماشي، الوزارة بس. أنا من سنتين بس الناس كلها تودي قروشها في ماليزيا، أنا والله ولا وديت ولا قرش. أنا والله يا أخواني قلبي ده أبيض، أنا والله قلبي ده أبيض زي الحليب. والله والله يا أخواني والله ما قاعد أنوم. أنا أنوم كيف؟ أنا تاني أنوم وين؟ أنا الوزارة بس، أنا شنو؟ أنا تاني أنوم وين؟ والله أنا قلبي ده أبيض زي الحليب وعوارتي والشطة راي راي راي. أنا وزارة المعادن بس شنو؟ أنا وزارة المعادن بس شنو؟ أنا ما داير لي وزارة، أنا بس داير أشط في العمارة. أنا أقول الناس الحلة أنا شنو؟ أنا رفضوني، أنا الوزارة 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 الوزارة. الوزارة قرش ما عندي في ماليزيا، أنا قرش في ماليزيا ما عندي يا حي، أنا قرش في ماليزيا ما عندي. الناس كلها عندها قروش، ناس نافع علي نافي عندهم عمارة اثنين، أنا ما عندي عمارة. أنا الإمام محمد ده عندكم بيت، أنا عندي عمارة واحدة وما تمت، كلهم قعدوا 23 و24 سنة، أنا قعدت سنتين. أنا الوزارة، أنا الليلة أنا اللي جيت الوزارة، الليلة أنا ما قاعد جيت الوزارة. استغفر الله العظيم. ما في زول دقي ناس، دق روحه بري ناس. دقوه يوم جمعة واللمعة مجتمعة وانكشحت السمعة.